السلام عليكم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في عالم ملكة. جيت اليوم نقدم لكم الطاجين ديال العناق بالبصله والزبيب بطريقه سهله، وغادي ندير معاه واحد العصير ملكي اللي مفيد وصحي ديال الكرفس والحامض. بقاو معايا. بسم الله على بركة الله. غادي نبدا معكم بالطويجين. عندي العنقه ديال بيبي، عندي 3 حبات البصله، غادي ندوزو للعطريه، عندي شويه الملحه، شويه التحميره، شويه الخرقوم، شويه البزار، شويه الشكنجبير، عندي زيت النباتيه، عندي شويه الزبيب على حسب القياس اللي بغيتو، عندي 3 ديال الريوسه ديال الثومه محكوكه، شويه الربيع، عندي الطرف ديال الحامض مصير، عندي النص ديال الضمه ديال الزعفران الشعره. غنزيد الربع على كاس تاع الماء.
غادي نزيد 3 العواد ديال القرفه. بالنسبه للعصير اللي قلت لكم، غادي نحتاجو فيه لتر الماء، 2 حامضات، شويه الكرفس، 4 المعالق ديال السنيده كبار، ها هو الطبق ديالي كيجي على هذا الشكل ولذيذ. نتمنى يعجبكم، وما تنساوش تشاركوا معايا في القناة، ديروا لايك باش يوصلكم الجديد. السلام عليكم.